عشان بجيب الصوت لقدام. بس انا بخاف ان هو تتعرض كتير انه شوي صوتك على الواطي يشد. بس هلا بنشوف يعني هي الخنقه بالعربه. سمعت شو قال رمارك نسيم؟ هلا بغض النظر اذا رمارك لازم اقول او لا، بس سالني انه عم بيقطش الميكرو او هي عم بتقطش، يعني ما بدي احس انه قطش صوتي. يعني صابانا علي اخليها صابانا علي اخليها فيها ليه صوت. ليه عم تاكلي صوتك بدك تعربي؟ يعني ما بعرفش يعني حسيتها وانا بغنيها كده. بدي اقول لك شيء، العربه مش يعني اقطش بصوت تعرب، العربه هي كيف اللي بيروحوا بيعملوا باتيناج، بتعرفي اللي بيعملوا باتيناج على الجليد يعني تزحلق على الجليد، شو بيعملوا هنا عم يتزحلقوا؟ بيطلعوا بيبرموا وبيرجعوا بينزلوا. كيف لازم ينزلوا؟ صح يعني على الحزه وقعوا بيكونوا فشلوا يعني بينقصوا علامات، بس لما يرجعوا ينزلوا واقفين على اجريهم. هي اعتبر العربه هي هالبرمه بالجو اللي بتعملها اللي عم تتزحلق على الجليد، بدك ترجعي واقفه على اجريتك. بعشق روحك والكلمات، بعشق احساسك بالذات، كيف بتمشي وكيف بتحكي. قلبي بيشتاق لك بجنون، ما بعرف ما غيرك كون، ولا بقدر ما غيرك احكي. بعشق روحك والكلمات، بعشق احساسك بالذات، كيف بتمشي وكيف بتحكي. نركز ليه؟ يعني مش كل ما غني لك كلمة انت تحمر وتوطي لي راسك. انا بديك تغني. يلا اذا مش قادرين قولوا لي. لا ليش مش مشكلة؟ اذا مش قادرين تركزوا بس انه الميكرو تبعي شوي عادي. حلوة مش قادر اقول لك عاملة ازاي. ما كانت حلوة هالدنيا ولا مرة احلى بتكمل لما حبيتك يا عمري، ما عادت عيني بامري ريكو. وقتها بتغنوا سوا كثير بدكم تسمعوا بعض. ايه كثير، لان انت مشكلتك انك عم تتحمس زياده بالبرايم بتطلعي. ايه. بعدين على فكره انت بالبرايم اعتبري انه اول شيء شوي فلت هيدا. طب ما في كان الميوزيك، ليه ما ركزت على الميوزيك تترجع تفوتي مزبوط؟ اي مكان كلكم بس يكون في ميوزيك يعني بس يكون في موسيقى بين المقطع بارد. والمقطع خلوا دايرتكم تتاكدوا اذا انتم صح بالطبقه. بجنون ما بعرف ما غيرك كون، ولا بقدر ما غيرك احكي. برافو. بس مش احكي، بعشق روحك والكلمات، بعشق احساسك بالذات، كيف بتمشي وكيف بتحكي. رمان بطم قلبي بيشتاق لك بجنون، شو بدك بالكعبه؟ عندي بس هالجمله بعدين كله بيمشي. اوكي بعدين بهمنا كثير تحافظوا على الدوزين. عم نقشط كلها دوزين منيحه، بس بديها تكون انا هيدي عم تجي ايام برا. بعشق روحك والكلمات، بتعرف هلا شو هلا شو المنيح على الماينس تقفروا مظبوط، يعني غير وقتك كنتوا عم تغنوا معهم. لأن معهم كانت صوتهم جنايكم عم تسمعوا عربهم، عم يعني عم تعملوا سبور عليهم، عم تلقوا عليهم. هلا واحدكم هلا بيمشي الشغل. اوكي بكره بدي بلا ورق. قولوا اهل الذوق حساس، قولوا بس الكلمه دي بس، هو اللي قلبه مات خلاص، يمكن في يوم يرجع يحس. قولوا له اهل الذوق حساس، قولوا له بس الكلمه دي بس، هو اللي قلبه مات خلاص، يمكن في يوم يرجع يحس. علي علي بريح حياتي.
الفلتر. لا ما دام هذا فكر ولا انا بعتلك حبيبي بعتلك ثانية واحدة حبيبي والثالثة واحدة بعتلك يا حبيبي بعتلك خلص حضرون بحس حالي ضبطت معه 100% بيقول درا كمل درا فرا فرا في شوية كتير أحسن بس في شوية صوت عم يطلع من ورا شوي ما بدي إياه فرا يعني قصدي لا مش كبوزيشن صوت شو غ شوي فرا فرا بديها تبرم شوي اسمعها أوضح فرا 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 لا غادي هي المشكلة كاينة هنا ما كايناش في العادية أنا الرغاء العادية كنقولها يعني عربية كنقول أما الشدة هي اللي عندي فيها المشكلة أنا ما بدي تشدة أنا بدي تكون مرتاحة مش الشد مش أشد الشدة يعني أوكي بس هي أول شيء منها حتى بكلمات بلا شدة وبس تصير مرتاحة بتصير تطلع مع الشدة بلا مشكلة الحلوة بتكون دايما تفكروا أنه لما أنا عم غني لو البوزيشن تبع الصوت هون وبالماسك الهواء عم يظهر من التم الهواء يلي حامل الصوت عم يظهر من التم كيف بننفخه بالباي بالشاليمو اوكي سو اذا ما بتركزوا على الشيء بده يطلع نزال دائما بس حسوا الصوت عم بيطلع نزال تترك الجو تذكروا انه الهواء عم بيقطع بالتم كلكم بتكون تفلوا وكلنا بدنا نفل انه بعدين سي او ماما و اون سان فا كو سا كومونس بيكون لو ديبار بعرف انه تعلقته ببعض وتعلقته بالاكاديمي وبالسان وبالمسرح بس اول شيء نومينيشن يعني انك فليت غيرك طلع مرتين ثلاثه نوميني وبضل قاعد وفي ناس بيطلعوا فيناليست وبيربحوا بالاخر ما كنت برات التوناليتي ولا شيء بس انه بدك تركز على بدك تركز على الانتربريتاسيون بعرف انك عم تركز انا عم بشتغل معك وبعرف خليك مجلس I can feel my face when I'm with you But I love it But I love it Oh, I can feel my face when I'm with you But I love it But I love it And I know she'll be the death of me At least we're both enough And she always got the best of me The worst is yet to come All the misery was necessary when we're deep in love. This I know, girl, I know. She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. We both know we can't go without it. She told me you'll never be in love. I can feel my face when I'm with you. First you got me like this. At night I can head to every restaurant. And everywhere we went, come on. And now you're taking her to every restaurant. You got me like this. Boy, you can say anything you wanna. I don't give a shit, no one else can have it. I want you back, I want you back. I want you back. I've broken up thinking you'd be crying. Now that I'm looking at you flying, I want you back, I want you back. Would want you back. Please, this ain't even jealousy. She ain't got a thing on me. Trying to rock them ugly jeans. You clearly didn't think this through. ما بقى ترجعين على هنا الصوت اللي هيك. You'll be crying back like this. Stay okay, baby. Skin heavy, I want you back. I want you back. Would want you back. I've broken up thinking you've been crying. Now that I should look at you, I want you back. Ta ta ta. I want you back. هون طريتي. لا روقي عم تنزلي عن طريتي. عليا نكزي إذا ما عم تسمعي منيح. بعيد عن الأول أم بس.
لا الاول كان منيح معانا اذا صوتك تعبان ما بدك تعيديها كثير. No one else can have you. I want you back. I want you back. We'll want you. Want you back. بعدك عم تعلي راسك وقت عم تسيب العالم. We'll want you. Want you back. النوت الأعلى بفتح عليها أكثر. I want you back. I want you back. We'll want you. Want you back. النوت الأعلى بالأو بفتح عليها أكثر. دائما الأعلى بدي أرجع أفتح عليها. من قلبي بدا ان ده يبقى لي ان شاء الله ده حبيبي ده اللي امتلكني يا ناس يا هلا الله. من قلبي بدا ان ده يبقى لي ان شاء الله ده حبيبي ده اللي امتلكني يا ناس يا هلا الله. من قبل لو انا بيهم واحنا ليهم في الاسد دول حته مننا متفصل لنا بالمقاس في كلام قلته بعيون قلبي اللي نفس من البطن ده اللي انا استحلى مر وارسى على بر وخلاص. فوت البطن كثير بسرعه مشان هيك ما قدرت تعطي البوش بالاخر. بالاخر بفوت البطن لجوا اخر الجمله هاي الطويله. ايه هو هون بتنفخ البطن بضل منفوخ لهون مش بفوت البطن باول الجمله. اذا فات البطن باول الجمله كيف بتعملي؟ هلا ما تغنيهم الواطيين لانك بتعرفيهم ما تغنيهم. بعدين احنا قلنا بننفخ البطن واخر شيء شو مشد لوع من هون مش عم نعملهم هو بالصف بدهم يضلوا مفتوحين الدلوع يعني التشست من تحت بضل مفتوح يعني النفس قاعد تحت بالبطن وبالدلوع مش هون والصوت قاعد تحت. حطي ايدك هون وكاني رجعت بيه بالحب انا مالوش كبير في كلام قلته بعيون قلبي اللي ملاه ده اللي انا استحلى مر. اول شغله النفس اذا ما رح تستعمليه بالاغاني باي باي صوتك ما حيرجع 100%. شو بدك قولهم هيك يعني؟ لا لا خلص لا ما فيني ما قلك اياهم. بتعرفي ليه هالقد انا عم شدد على النفس؟ اوكي النفس انت وعم بتغني بدك تحسي انه النفس سبورتد بالبطن وبالظهر والضلوع من ورا دائما مفتوحين. انا عم غني لاخر الجمله بسكر مش باول الجمله بسكر والا البوش تبعك عم بيكون هون وعم بتضلك مبحوحه يعني اوكي عشان بس كده ما نمتش كويس بس مدينة هيدي سبب زياده لتركزي على النفس اكثر لما يتعب صوتك زياده. دلنا بستحلى مر وارسى على بر. عندنا دلنا دي بتتنطق كده في مصر دلنا. لا انا عم بحكي الصوت كيف عم يخنق. اوكي انت عم بتغني دلنا بستحلى مر ما تسكري على القاف تحي بالطول ما بقى تفتحي لي بالعرض. دلنا بستحلى مر صار لي ساعه عم بقول لك برمش فيك. دلنا بستحلى مر معلي هيدا بس لشيله من هون ما راح تغني هيك على المسرح. طبعا هيدا تمرين ما تخافي. ليك دل انا بستحلى مر وارسى على بر وخلاص جلس دخيلك بغيابك عني لا بحب وقف ليش دخيلك بغيابك انا بدي اسالك ليش ما بعرف لحن بركي لانه شوف بعد كرستك شوي دخيلك بغيابك عني لا بعرف لحن ولا غني بموت من الهم بموت. كيف اخذت نفس من فوق غلط عيدها كلها لا بعرف دخيلك بغيابك عني لا بعرف لحن ولا غني بموت من الهم بموت. اصلا وقت تستعمل نفسك مزبوط بيروح الشد من هون سو ديجا ما بعود نزال الصوت لانه هو طالما انت شادد طالما هو زيرك فوق.